بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أخيارتا شرفت لي ku xiran channelkan Bandar Media. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bandar waxay u shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed qaasatan dulmanayaasha dulman ee Soomaaliya. Bandar xaqiiqatan waxay markasta u taagan tahay inay idin soo gudbiso wanaag kasta oo la qabto, inay idin soo bandhigto xumaantana idinka reebto. Hadaba maanta Bandar Media ayadoo aad ugu faraxsan maalmaha ciida maanta ciidii koowaad aan joogno ciida Arafo maalinteeda koowaad aan joogno waxay idin leedahay bahdeena anagoo isku duuban dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan dhammaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaasatan muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan qaasatan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan idin leenahay ciid ku ciida nabad ku ciida nabad ku ciida nabad ku ciida insha Allah taala Bandar Media maalmahan insha Allah maalmaha ciida waxay idin soo gudbin doontaa محاضرين عيد كوسابسن حفلاتها مجاجلوين عيد كوسابسن إيو سلامها عدو الله ود لا إدنا مع المفروض إنه وصل هستو حرنا إنا إدين سمعنا أونلاين أو خد كل سوقلا يو سلامة إدين فردونا عدو الله ود لا إدنا لينك استوى وبندر وسلام يسكتيبن دونا تلفونا كوهل دونا إن لمبرادن وإدين صدر دونا هذا ما أنت بندر وحربته أنا إدين سوقد بسوا سلادي عيد مجال نايمخن قابك لو قد دكتي مجال مساعدك أبو بكر الصديق مجال نايمخن ونودو جي الشيخنا الشيخ أحمد معلو إن شاء الله تعالى يرمنا إن إدين سوقد بنا لكن وحن آتي أدق عذر دارنينا ما دام ما أنت مساجد كانت حاجات ويراين إن كاميرا سي خلدن مال gooni loo dhigay insha Allah ta'ala laakiin waxaan ugu talagalnaa idin dareensiino inaan ciidnay Soomaali inay ciiday in muslimiinta ay ciideen kaliya harmayna idin soo gaarsino hadii uu kaamil qaabku sabarku u sameysnaa oo idin qanci waay waa idin raali gelin hadii Allah wadila idmo insha Allah ta'ala waxa idin kaga dhaxbaxay idinkii Sheekh Maclu salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh walaakin Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan كل عام وأنتم بخير أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله الله أكبر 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 لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل الأعياد في الإسلام مصدرا للهناء والسرور الحمد لله الذي تفضل في هذه الأيام العشر على كل عبد شكور وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر وأفضل من صلى وزكى وصام وحج واعتمر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مديدا وأكثر أما بعد فلنتق الله تعالى في أقوالنا وأفعالنا ونياتنا وما نأتي وما نذر
الزموا التقوى تسعدوا، فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، خلق الخلق وأحصاهم عددا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الله أكبر، عز ربنا سلطانا ومجدا، وتعالى عظمة وحلما، وعنت الوجوه لعظمته، وخضعت الخلائق لقدرته. الله أكبر ما ذكر الذاكرون، الله أكبر ما هلل المهللون وكبر المكبرون. الله أكبر ما ضحى مضح ونحر، الله أكبر ما رمى حاج الجمرات وكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، إن يومكم هذا يوم الحج الأكبر، وهو عيد الأضحى والنحر، لأن الحجاج يؤدون معظم مناسك الحج. وما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من ذبح الأضاحي، وإن للمضحي بكل شعرة حسنة. وهذه الأضاحي سنة أبيكم إبراهيم ونبيكم محمد عليهما الصلاة والتسليم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ضحوا وطيبوا نفسا بضحاياكم، وإن ذبحها لأفضل من التصدق بثمنها، لما فيها من إحياء للسنة والأجر العظيم. وإن دم الأضاحي ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، ولا يصعد إلى الله اللحم، الله غني عنا وعن لحومنا. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن يناله التقوى منكم. وعليكم الالتزام من شروط الأضحية والوقت المحدد للذبح شرعا، وهو الفراغ من صلاة العيد، والأفضل أن ينتظر حتى يفرغ الإمام من الخطبتين، وينتهي بغروب الشمس من اليوم الثالث بعد العيد. فمن أدرك العيد وفهم حكمة التشريع بادر إلى الخير ما استطاع إلى ذلك سبيلا، وأكثر من ذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. واليوم قد جمع الله لكم عيدين في يوم واحد، يوم النحر أفضل أيام السنة، ويوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع. فاعرفوا قدر يومكم هذا، وتعرضوا لنفحات ربكم بالتوبة الصادقة وعمل الصالحات وتطهير القلوب من الغل والحسد. معاشر المسلمين، كما أن الطاعات سبب للقرب والود، والمعاصي سبب للطرد والبعد. فالحذر والحذر من المعاصي كبيرها وصغيرها، خصوصا في هذه الأيام المباركات، فكما أن الحسنات تعظم فيها فالسيئات كذلك. والله جل وعلا يقول: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وعصمني وإياكم برحمته من الشيطان الرجيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولجميع المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، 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 الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ما ذبح المسلم الضحية
وجاد على هذه الأيام بالصدقة والهدية، وتقدم إلى الله بصالح الأعمال وخلوص النية. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد وأرشدنا بالقرآن إلى خير مقصد. نحمده تعالى أبلغ الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان فيما خفي من الأمر وظهر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الخير كثيرة أسبابه، مفتحة للعاملين أبوابه، والفائزون طلابه، والعاجزون من أعياهم اكتسابه. وإن كان لعشر ذي الحجة من الفضل، فإن لأيام التشريق فضلها ومكانتها، فهي الأيام المعلومات التي أمرنا بذكر الله تعالى، ويذكر اسم الله في أيام معلومات. وكما قال صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله. وقد ورد النهي عن صيامها، فينبغي لنا اغتنامها بالذكر والتكبير، ولا نقتصر على الشرب فحسب. ويشرع في هذه الأيام التكبير المقيد بإدبار الصلوات المكتوبة، فكبروا وارفعوا أصواتكم وسنة نبيكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. عباد الله، يجتمع اليوم صلاة عيد الأضحى وصلاة الجمعة، وقد رخص النبي صلى الله عليه وسلم لمن صلى العيد أن لا يصلي الجمعة، ولكن صلاة الجمعة أفضل إذا تيسر لك فضلها. إذا تيسر لك فصلها، ومن لم يصلي الجمعة يصلي ظهرا. أيها المؤمنون، يأتي هذا العيد متزامنا مع جائحة كورونا، ذلك الوباء الذي عم الأرض جميعا، والحمد لله على ما قدر ولطف. ولا يزال التأكيد على الأخذ بالاحترازات الوقائية من هذا الوباء، وذلك الأخذ بالأسباب الحسية من التباعد الاجتماعي وترك المصافحة والتباعد بالصلاة ولبس الكمامات والعناية بالنظافة. وإن كان في هذا اليوم تصعب المصافحة، اكتفينا بالسلام بالنظر حتى نعود بحذر. وإن لم تتصافح أنفسنا فلتتصافى قلوبنا. أبشروا ثم أبشروا، فالوباء زائد بإذن الله تعالى، مع الانتكاسة والتضرع ودعاء الله عز وجل أن ينزل علينا السكينة، أن ينزل علينا السكينة والمحافظة على أذكار الصباح والمساء، وأذكار الخروج من المنزل والدخول فيه، وغيرها من الأذكار التي تقربنا إلى الله وإلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. عباد الله، هنيئا لمن أشبع اليوم جائعا، وكسى عريانا، أو زار مريضا، أو ساعد بائسا، أو أرشد حيرانا، أو برأ آباءه وأمهاته، ووسع اليوم على زوجته وأبنائه وبناته، أو ذكر الله قلبا ولسانا، تسبيحا وتهليلا وقرآنا، وصلاة وسلاما على أعظم الناس شأنا، سيد البشر المنزل عليه في محكم الآيات والسور: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم، وعنا معهم بمنك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ويسر مقاصدهم فيما التمسوه لإصلاح أمور الدنيا والدين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والقحط والشدائد والمصائب
والدين والمرض والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم اكتب الستر والسلامة علينا وعلى جميع الحجاج والمسافرين من أمة سيدنا محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بارك الله فيكم. Vandaag wij hebben geen salat Jum'a inshallah. إن شاء الله.